الله بأخوي أبو عدنان. حي الله بأخوي أبو محمود. عالك يا ابن أبو رشيد. أي عالك. سلم على أبوك. تعرف يا أبو عدنان، قسما بالله العظيم إنه أنت الصاحب الوحيد اللي طلعت منه بهالحياة. تذكر يوم عرسك؟ تذكر تذكر الله. يوم عرسك قديش دبشنا، قديش غنينا، قديش رقصنا للصبح. صدق الله. حبي ضربني بقلب سرديني، طفت عيني وراحت تعميني. صدق الله يا ابو عدنان. بس قسما بالله العظيم لهلاك وانت لساتك شباب. قسما بالله العظيم انك واحد شذاب ابن 60 شذاب. اتشذب بالحرجال يا زلمة. شمال هالولاية قاعدة تركض يا ابو عدنان. والله اللي مثلك بعرف. يكون حدا مات يعني لا سمح الله؟ والله اللي مات راحت من كيسه والله يعينه. يعني انا فكري هسه اذا اجا واحد هيك ولد اكمشه واساله. والله جبتها. هاكو ضبعان يا ابن ابو ضبعان. ولا ضبعان، تعال اشوف. تعال فيش صاير بالضيعة اللي ناس تركض؟ ما في شي. الصبي قاعد يكذب علي، مفكرني حمار مثل ابوه. طالع لابوه كذاب. شوفي ولا ما في شي. ما في شي. اشبي ولا انطق. ما في شي على ابوك. اصرباي. ما في شي. والله كسرنا راسنا. في شيء ولا ما في؟ ناولي قلت انت الله من عندك. والله راسك لعيبك. في ولا انت لعني ابوك. في البلديه. سمعت شو قال؟ البلديه. مالها البلديه ولا؟ شالت ايدها عن الارض هي اللي بجنب المقبرة. ول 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 شو مالك تكركبت يا زلمة؟ بقول لحالي خلني أسكر الدكان وأروح. بس بكير يعني، باب رزق هذا خلنا مفتوحة. معليش خلنا أروح أرتاح شوي، لأن الطمع ضر ما نفع. كفانا رزقنا رب العالمين. وأنا فكري كمان رايح أرتاح شوي. خلك قاعد بالدكان، الدكان دكانك يا رجل. معليش بس قسما بالله انت الصاحب الوحيد اللي لي بهالحياة. قسما بالله انك شذاب ابن 60 شذاب. ايش مالك يا شبشة؟ البلدية يابا، البلدية. ولك يلعن ابوكي وابو ابوكي، وش مال هالبلدية ولك؟ شالت ايدها عن ارض المقبرة. وش تقولي يا عزية؟ وين حطتها؟ يا ولو يا ولو، اركدي رقد لعند اخوك وامك، خبريهم الحق ولي هنيك بسرعة ولك. طيارة يابا، طيارة. طيارة يلعن ابوكي لابو الطيارة، ركض ولك على القبر. الله اكبر، على القبر. وتعثر بهالليل وتعثر بهالليل. جيتك وحيدي. يا هلا. لو تعبت الرجلين امشي على ايدي. والله زينه والله احنا بنتم. احرف الليل وسهر الليل. هو ولك يا قروط، وش اللي جابك لهان؟ ما قلت لك ما تجيش وانا لسه قاعدين الان. شغله مهمه يا اخوي، شغله مهمه. وش في؟ قول لي وش في؟ وش في البلديه؟ شو مالها البلديه؟ شالت ايدها عن ارض المقبره. ايش يا رجال، لازم اروح على الدار، والدم يعني ضروري، عنزمكم ارخصولي. اي الله وياك. بالله اقطع ايدي المكان بوشي. بالله هذه معاويه سلطان. اي بالله معاويه. قوموا يلا يا رب. خل. الساعه بدريه، كل هالكحله والحمره والبودره والغندره وما في شيء.
يا طشمة قولي المكتوب مبين من عنوانه. ايه قعدنا وسولفنا، العاد شبيته الغيرانات؟ لا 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 ابدا، بس يعني قال شيء؟ لا ما قال شيء. هسا عضل ماشي وراتشي من نبع على البيت وما قال لك شيء؟ وتشيخوثة اكيد قالها، بس بدرية خجلانة. ايه قلت لكم والله ما قال لي شيء. يا بدرية قلت يا بدرية. ول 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 هالكذابة قاعدة تضحك علينا، قال ما في شي قال. إيه بالله كذابة. اطلعي. على وين؟ ولك اطلعي بساعة عم بيقولوا البلدية قامت إيدها عن المقبرة. يا ويلي كذاب. وحياة حبنا. قولوا الله. والله. لا عاد اطلع. اطلعي. طعميني حمص. وطعميك بندورة. خذ. صنضحت جنبه، علي جيرة ميتة بصمصين قلبه. أني شامة ريحة مش مليحة. مو ريحة بعر، قولك في شيء؟ بس يعني الله ما قالها انك تاخذ اكثر من حقك، ما بصيرش يا اخي. استحي على شيبتك يا ابو محمود، استحي على شيبتك. هسا انت فشختين على القبر، بس عيلتك كلهم شباب، هسا بدك تاخذ خمس قبور؟ خمس قبور؟ قسما بالله قسما بالله يا ابو عدنان انك من اعز اصحابي في هذه الحياه. قسما بالله قسما بالله انك كذاب ابن 60 كذاب. ابو عدنان بتحشمك عنكم انتم الف راس. هسع بطصك كف، بنسف شواربك، علي ما علي، علي الطرباك، بشطحك، بفسخك نصين، وبشرب من دمك، وباكلك بلا ملح. اقسم بالله يا ابو عنانة بيجي على بالي وعلى كيفي ومخي انط عليك وقعد على كتافك واحط ايدي بين عيونك وابلخك بلخ. اسمع يا ابو عنانة اسمع عليك ابو محمود اسمع اسمع عليك. مسك علي يا بدرية مسك علي قسما بالله لولا عيون اخويا ابو عدنان بس اني لا اصغك نصين. هنا احنا وين حصتنا؟ ها عواش طالع بشنك مثل خازوق البحرة، لساك شب ان شاء الله تعيش 100 سنة، جاي الطالب بكبور بكبور. اسمع يا حبيبي انت ثاني رد علي، حط عينك بعيني، جاي من البريه بدك الاوليه، انت متاخر يا حبيبي. اسمع يا سلطان اسمع يا حبيبي انت يا ولدي اسك شب صغير قد التيس، من شنو خايف؟ والله ايش حدا ضامن حياته؟ كل شي من جيل ابو عدنان مات، هو لساته عايش مثل القرد. لو ايش تحتيت ها؟ لو ايش تحتيت؟ ارجع الله يلعن شاربك. حوشان ابن اخوي ابشر. جمال ابن عمي ابشر. حمونا دم فاير. Thank you.
هاد يمه بدنا ناكل. وفجع هسه تجي وضحه، تاخرت هذه العجيه. والله غير اذبحها لوضحه. اسكت ويله ويله. اسكت يا ولك، اسكتي. خذ يا بعد قلبي، خذ يا رزق تاني، خذ. لازم ما ننام الليله، فهمتوا؟ ايه فهمنا يوبا، بس عاد قيم عن وجهنا، قيم يوبا. عاد انا خايف يغدرون فينا. لا يا خسيس خايف؟ طول عمرهم كانوا يخافون من ابوك. خجلتيني، ما تقولي هاش، ما تقولي هاش. تتذكري؟ بتذكر. تعرف اني ما بطلب من هالدنيا الا اكون جنبك لما الله ياخذ امانته، واكون جنبك بالحياه والموت يا بعد قلبي. وهي تحقق الحلم، ولو يا امرهج واحلى قبر يخدمها العين تن. يا بعد قلبي. مين انا هذا؟ انا واضحه يا بابا. واضحه واضحه. وين شنتي ولي؟ عم جيب الزواده. خلاص امه، خلاص امه. شوف عمري حجب الاعداء يتحرك. اسكتوا. ولك ولك انت واختك ولا ولك بس انت ويا ولك ولك حمار انت ويا ولك ولك شيل بس ولك وين امك واخواتك صغار ولك؟ لا تخاف يابا، ما تقول الا جايين. يابا هسه معقول يصير شيء بهالليل؟ قسما بالله قسما بالله اذا صار شيء عيونك لبلبصن انت واخوك يا ذولا. بدنا نتوقع يصير كل شيء يابا. مثل ما بقولكم لكن هذول الجماعه ما وراهم غير الغدر. بدي امن على اخواتك الصغار وعليكم كلكم. غدارين يابا. بس ولا صبي شاي ولي، صبي شاي. أتخلوش يرفع صوته علي يابا. ولك لا تشوبري انت الثاني، سدي بوزك. ولك حمار انت ولك، 100 مره قلت لك. اش صب شاي، صب شاي، صب شاي. قسما بالله، قسما بالله يا عدنان يابا، بيضت وجه ابوك اليوم يابا. وجهك اسمر يابا، ابيض ابيض يابا، بالله ابيض. شايل لك يا عدنان هالقبر القبلي، ترى قبر وسيع وشريح، الهوايات يلعبوا فيه لعب. الله يوفقك يابا. وانا يابا شايل لك يابا القبر الشمالي، هذا قبر طويل بتتمطرقي فيه على راحتك يابا. دام عزك وطال عمرك ان شاء الله. وبعد شايل قبر الحوشان والجمال يتمطرقن فيه على راحتهم. اي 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 لزوم. بردت همتكن يابا. اي بالله يابا بردت همتنا. ولاد العم حمونا دم فاير، حمونا حمونا دم فاير. يالله يابا. مسيك بالخير يا بدرية. هلا. كيف الوضع عندكم؟ جاي تتجسس. الجيش لا والله، أني أحبك يا بدرية. إيه وإذا تحبني ضحك، ترى من هسا أني ما موت بسد قبر أبوك. كيف لعاد؟ بدك تقسم بيني وبين أهلك. بس يا بدرية والله يا أني أحبك. ايوه واذا تحبني هذا شرطي. اي انزين انزين، اقسم هسع اقسم. سيج بالخير، مع السلامه. شنو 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 عاد شنو شنو؟ والله بخبعك شف، بخلي عيونك تزرب زربه واشوف لك جسم ولد. هذا حقي
حقي يابا. اشهش ولا يا خسيس يا برميل. حقك؟ هذا مش حق شو؟ هذا حشي العجية بدرية. بدرية؟ بنت محمود؟ هي. أنا بورشيك يا بدرية يا بنت الكلب. أخبارك أبو محمود؟ أهلين يا أخوي أبو مرهي، تشرفنا. إن شاء الله أخبارك تمام. الحمد لله. كيف العيال؟ بنتي يا بدرية، صبي لعمك مرهي كأس شاي. ما تعجبي حالك يا دجاجك، خليكي. اسمع حبيبي أبو محمود. تسلم لي عينك يا أبو محمود. حبيبي بدك تفسفس، معلش. قد ما بدك فسفس، بس فسفس بعيد عنا، عميتنا يا أخي. بشرفي يا أبو مرهج، لو ما لك دايس بساطي، لسانك لقصه. ولك أنت خويته ولا بساط ولك؟ ولك بقفصك ولا بساط؟ اسمع ولك أبو محمود، قول لبنتك هي الدجاجة أم الريشة الصفراء. بدها تفسفس بس بعيد عن ابن مرهج، خربته فسفسته، فهمت؟ اسمع ولا ابو مرهج، شايف هاي الدجاجه ولا اللي بتقول عليها؟ صرمايتها بتسوى عيلتك ولا؟ محمود اسمع، هذه الريشه هي اللي قصت ظهر البعير، طل مني. We'll be right back.